شو ممكن تكون الشفرة تبعه؟ ما بعرف، ما عم يخطر على بالي شيء. في هون 8 دروج، يعني عنا 8 أرقام. ما بعرف صدقني. 8 خانات، 8 خانات. امتى بلش الرئيس مهامه؟ بعد هدم جدار برلين. مانك متذكر التاريخ بالتحديد؟ 26/12/1989. أنت متأكد؟ يمكن ما يكون عندنا غير فرصة واحدة. متأكد. 26 12 1980 89. مراد علمدار، إذا لقيت غرضك صار لازم أحرق كل شيء. هاي الملفات رح تضل معي، وانت اعمل شو ما بدك بالباقي، بس بشرط واحد، ما بتخليني برات المؤسسة الجديدة. بدي أعرف كل شيء.